مرحبا بكم اعزائي المشاهدين، ولا احنا مرحبا بنا عندكم في حصة جديدة اللي هي شاف ما شافش. اليوم رانا هنا pour gagner. 3 2 1 يلا. المرحلة الاولى اللي اسمها تبعني. اليوم النار شاعله في الكوزينة. هذه الحصة فيها تنافس، اثاره وبزاف دراهم. changement، خفي شوية. ياك عدال حرقتني. صالحه تقلاله en personne. المرحلة الاولى وحنا دقنا ال plat تاعهم دينا 90. وهذه المرحلة هما يذوقوا le plat تاعنا. عندكم 30 ثانية تجيبوا le maximum تاع les ingrédients تحطوهم فوق الطابله. Top chrono. يلا. شحال يعيط. حتى عندي confiance بلي حيجيب لي كاع les ingrédients وجابهم صح كاع. Top top، حبس حبس. 65 70 تلاقاو في المرحلة الثالثة. المرحلة هذه مختلفة عن المراحل الاولى. رافض رافض رافض، كملي طلعيها. زعاف. لازم المخ هو اللي يخدم. لازم نانونسي واحد ربح واحد خسر. مرحبا بكم اعزائي المشاهدين في رقم جديد الشاف ما شافش. الحصة تاع اللي فاتت، الحصة اللي فاتت كنت وحدي عاشور، خليتني وحدي. تحاموا عليا les deux candidats، دقدقوني هلكوني يا محاين. كسا راني جيت انا على بالي باللي فريق شحيحة ربحوا، ديسيداو يكملوا معانا. رانا جبنا لهم اليوم واحد الفريق جد متميز. يلا معنا ديكوفريوهم. يلا يلا. أنا محمد شكورو، جيت من الجزائر واليوم جيت مع maman باش نوري لكم شطارتي في الكوزينة. Madame Choukourou Chafika, je viens d'Alger avec mon fils Mohamed Ghifari. اليوم رانا مع المصاغر، ان شاء الله فيها ربحه، بصح ماشي كيما المرة اللي فاتت، ورانا داخلين بقوة ان شاء الله. L'épisode اللي فاتت ربحت خاسر، ما درتش les pancakes، بصح هاد l'épisode راح نربح تاع الصح. مرحبا مرحبا مرحبا، الله يبارك الله يبارك، ما شاء الله. بارك فيك. واش راك؟ Ça va الحمد لله. Les jeunes candidats اللي جوز معنا في حصة الشاف ما شافش. ان شاء الله ان شاء الله futur grand chef. ان شاء الله. Ça va madame؟ Ça va merci. الحمد لله. Madame؟ Madame Chafika. شفيقة مرحبا بك. وليدك محمد. محمد شكورو، malgré qu'il est jeune, mais parce qu'il يحب بزاف، il est doué في la cuisine, il adore ça. Alors في الدار يدخل معايا بزاف الكوزينة، يدخل وحده، من بعد شفتو باللي كيعرف في tout ça، ولا يدخل وحده. Alors c'est pour ça j'ai pas hésité. مرحبا بكم. مرحبا محمد، لاباس؟ Ça va الحمد لله. تقرا؟ Oui. دير رياضة؟ Oui bien sûr. يا très bien، قالوا لي تقرا. ويطيب ويطيب. اليوم المصاغر عندنا un enfant الله يبارك مع يماه. C'est un plaisir نشوفوا ولد صغير كيفاش يطيب في الكوزينة. ندخل الكوزينة نشوف هكا نشوف هكايا، نلقى un ingrédient هكا de nulle part، نجبدو نحطو في le plat تاعي ونشوف ce que ça va donner. طيب شوف اليوم نديكوفريو ولا طيب مليح ولا لا لا. ان شاء الله. راك واجد ياك؟ Oui. On va voir ولا الولد هذا راح يعاون يماه ولا يخليها تحصل وحدها. Ma maman oui، في الكوزينة دائما نعاونها، mais j'aime bien j'aime pas les plats traditionnels. مصغر. مدام وليتي jeune واخي. نسبة non هو. الله يبارك الله يبارك. صغير بان صغرني معاه. فريق شحيحة ربحتو بصح ما كنتش هنا. اليوم عندنا المصاغر contre شحيحة، la dernière fois ما كنتش. On va voir اليوم ولا يربحوا ولا لا. الاسم تاعهم الشحيحه هي اللي ربحتهم. الشح معليش. اما الخدمة بالك بالك بالك. مزيان ما كنتش يا شاف. Au contraire مزيان ما كنتش. هكذا. الحمد لله. علاه؟ او يحكي لك. علاش؟ انا حكيت له déjà يا ودي، لو كان كنت انت بالك هذاك شوية اللي خباوه يروح. لا لا دوك اليوم تهلاو كسرش راسك. ان شاء الله. واش دير واش دير؟ لا لا ماشي نتهلاو، معناتها دعم معنوي. ايوا هذا ما كان. Voilà سهل. لا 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 صحيح. مشاهدينا راهم يشوفوا الحصة هذه كلش رايح في الشفافية الحمد لله. كي شفت l'équipe المصاغر، كي شفت la maman تاع محمد، قلت باينة باللي تعرف وتخدم bien، و même محمد تانيك يبان مصاغر. راح نديرو une recette، تبعونا نديرو la même، نوطيوكم على le dressage، le goût. ولا le plan de travail. طريقه. D'accord. Voilà, la recette هذه لازم surtout يركزوا لي على الذوق و le dressage, beaucoup plus le visuel et le goût, bien sûr. حنديروا فيها 8 دقائق ان شاء الله, puisque pratiquement كاع les ingrédients راهم واجدين. واجدين, donc نديروا برك l'assemblage ونتكلوا على ربي. ديروا لنا برك un bon dressage هكذا واحد. ويكون le goût, surtout l'assaisonnement, باش نجيبوا Assaisonné مليح. Ouais. D'accord. Ouais, y a pas de متفاهمين؟ نتكلوا على ربي. Ok. شعلوا النار. واش راح نديروا اليوم؟ راح نديروا سلطة تاع الفاصوليا, l'haricot vert. L'épisode تاع اليوم خيرنا لهم les toasts accompagnés avec une farce à base de thon, fromage et des haricots verts avec des poivrons grillés. اللوبيا هذه قطعوها مكعبات صغيرة, en petits dés. حط. جيبوا un bol, au même temps ديروا مقلة سخن. En petits dés. باش نديروا les toasts تاعنا. توستاو خافوا شويه, شيري وقتكم ياك madame. Voilà, قطعي انت يا محمد. ديروا المقله, ديروا المقله. نديرو مقلة مو. Bien sûr, ديروا المقله تسخن, ديروا فيها un peu de beurre باش توستيو هذاك الخبز تاعكم. Voilà محمد, بالك على يدك ها. اه. Voilà, قطع اللوبيا تاعك une petite quantité ياك. قطعوا قسمه تسحقوا بركه. Ok. تسحقوا قسمه, نديروا deux toasts باش ما تخسروش بزاف الوقت. هاد la rubrique تاع تبعني لازم ندي منها les points بزاف, نتبعوا les chefs ولازم نربحوا les points. C'est bon, راكم تبعوا l'équipe. انا معاك شاف. انا معاك. C'est bon. Voilà, هنا طلعوا النار, خليو les toasts تاعكم يتحمروا. C'est bon, c'est bon, c'est bon. هنايا واش نروحوا نديروا؟ واحد طوماطيش كي تكمل قطعها هكا. Ok. بعد نحي لها هذا تاع الداخل هكا. فريق نعم, انا معاك. شحيحه, راكم معنا؟ انا معاك شاف. هنا thon نديروه بالزيت تاعو directement, la boîte كيما راهي ياك. Je veux garder هذاك le goût تاع ال thon. En petits dés طوماطيش. La tomate en petits dés ياك. D'accord. يلا راحوا 3 دقائق déjà, الوقت يجري يا عاشور. واو. واو, activez برك, très bien. نلحقوا ان شاء الله. Les toasts هادوك. Oui, ما نساوهم. Très bien, ما تنساهمش. دور دور. Non, مازال. ايه. يلا. دورهم. سيدي هكا. لي روحوا نزيدوا نجيبوا وحده فرماج. رفد ارفد. La tomate. ارفد متميز. ارفد المتميز باش تولي متميز. متميز. يلا. آه ارفد. والله. ارفد, هاوليك هاوليك. نقدروا نستعملوا هذا. هاك. زيدي قطعيهم. معليش. رقيقه la بصح de tomate. préférence الاخر c'est plus Oui. هاك. Plus facile et plus هاوليك. آه Ok. Oui. Voilà. محمد, l'équipe تاع المصاغر هو يبان يطر من المقله, الله يبارك. يلا يلا يلا, ما بقاش الوقت, ما بقاش الوقت. الفرماج. ما بقاش, ما بقاش. البصل ديروا برك نص. يلا جماعة الخير, ما بقاش الوقت, ما بقاش, ما بقاش, ما بقاش. زيد البصل. On active, on active, on active. ما شوفي لي البصل عسيلي en petits. سمعتش En لضا. petits dés داروا. رميها. بوسو. بها له الحاجه. هيا. L'étape الاولى محمد كان vraiment concentré مع les chefs, alors واش غابت لينايا هو القاعه. برافو محمد. الفليفله هذيك اللي بقات قطعوها نخلوه رقيقه. هكا ولا نديروه؟ نحيلو برك العظمه. الفلفله قطعوها برك طويلة هكذا. طويله. اه بالك بالك بالك. مضى. بالك يدك, بالك يدك. الموس الموس. Voilà, هيا الوقت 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 الوقت. حط لي هنا les ingrédients. الزيتون نحيو له العظمه. هنا on va goûter la salade تاعنا. مانيش نشوف parce que مانيش نشوف كاع فيه. Malheureusement, في هاد la rubrique, je vais pas utiliser trop ma création parce que لازم نتبع واش كانوا يديروا les chefs. ذوقوا لي la salade. ذوقوا les salades تاعكم. اه, bien sûr. D'accord. L'assaisonnement. C'est bon. درتو l'assaisonnement. Assaisonner, ديري الملح. والو, دوكا نروحو نديرو شوية تاع الملح, شوية فلفل كحل, هيا. بركي. الزيتون تاني. خلي شحال جوج حبيبات نديكوريو بيهم. C'est bon, mélanger. كلش. ايوا. Bon, البصل هكايا دير هكا. البصل en petits dés. خشنتو عاشو. وشنو؟ خشنتو البصل. والله كيف كيما الاخرين. اشياء, c'est bon. سينا نتعاونوا ال maximum, دوكا ça va, رانا متفاهمين, واحد ما يستريسي في الاخر. طوست تاعكم بعد هيا en triangle, ماشي تينا ثوت ثوت. ايوا شوية واش, vite vite. قطعي بالكبير. هيا, on y va جماعة الخير. والله. هيا هيا. زيدي حطي. مادام activez شوية تعيشي مادام, ما بقاش الوقت. قطعيهم triangle، débarrassez en même temps، débarrassez، débarrassez. صح. Débarrassez en même temps. يلا يلا l'équipe، لقيتو طباسه؟ En même temps تا débarrasser، خليها تدريسي ولا واحد فيكم يدريسي. زيد فتح لنا واحدة thon. زيت وديرهم petits dés. Tomate. Petits dés. Thon à l'huile. À l'huile. Petits dés اه. Thon درتو. Thon à l'huile. درتو، oui، thon درتو. درتو. Voilà. À la fin. اه. معليش. معليش معليش. مازال دقيقه. هيا فتحوا لنا واحدة thon. انا beaucoup plus كنت نكونسونطري مع les chefs parce que نخاف ماما ما تسمعهمش، donc كل ما يقولوا مع عفسه ولا petit détail نروح نقول. في هاد l'étape ريماركيت الهام باللي راهي مبرونشا معايا très bien، ماشي كيما l'étape، ماشي كيما l'épisode اللي فاتت. Ça va، كاين développement. OK، ديري انت الملح ماما، dressage dressage. غاول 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 غاول، واه مدام غاولي. تفهم، شوفوا. Ouais، je sais. هيا vite vite. C'est bon thon، خلاص. Ça y est، ça y est، débarrasser كلش عاشور، خلي الزيتون برك، الزيتون زيتون، يلا on y va. يلا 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 يلا، دقيقة، même pas دقيقة madame، même pas دقيقة. هاك نحي. Même pas دقيقة، même pas دقيقة. خلاص، ça y est، ديريه من الفوق. ديري الزيتون. يلا يلا، ديري من الفوق مدام، ديري من الفوق. دير محمد. نحي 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 نحيهم. دير. نحي هادوما، نحي 40 secondes madame. زيد زيتون، زيد زيتون على راكي bien. زيت زيتون. Allez allez، on y va. نحي نحي. Voilà. زيت زيتون à la fin. Voilà. اي والله هكا. Très bien، خلاص نحي كلش، امسح. 30 secondes. مسحي مسحي لهنا. 30 secondes. 30 secondes. رجع شوف زيت الزيتون هذيك. هو كان فاهم بلي le jeu فيه وقت qu'on doit pas dépasser، qu'on doit respecter. يلا. 19 secondes. نعم نعم. يلا يلا، 15 secondes. جيبي. مدام، فرماج نحيها منا. يلا يلا يلا. مسحي، نحي الخبز من تما مدام. مازال 10، même pas 5 secondes، 4، 3، 2، 1. Stop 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 stop. C'est bon. Stop stop، خلاص madame، ça y est، bravo. Merci. مصغر حيه ها. C'est à vous de juger. Voilà. Oui. Voilà شويه. هذا وين justement الوقت اللي شوية ضيق. Oui. معليش. هو اللي Exactement، هو اللي stressé. ما شاء الله. صح، كمرحلة اولى لا باس، كمرحلة اولى. Oui، من بعد هذيك نشوف. يعطيكم الصحه. ميرسي. راك خفيف وراك attentif، تسمع في ماماك و نقول له على حاجة يديرها، نلقاه déjà دارها ويقول لي قولي لي واش نزيد ندير. صح، ما تقطعش بالموس هكاك تقيس يدك ها، surtout هذاك الموس الكبير، خلي ماماك هي تقطع. J'ai l'habitude صح. J'ai l'habitude، الله يبارك الله يبارك. ميرسي. بصح بالك موس صغير، ما تستعملش ال couteau. Si si، هذا كيما هذاك بالضبط. ايا. Oui. Très bien، le futur chef. Oui، ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. شحيحه. قطعوا هذه على زوج. Un petit morceau. Voilà، بسم الله. بسم الله بسم الله، ثم ثاني من بعد الذوق. ذوقوا bien، لازم. C'est normal. لازم. بنينه، يعطيكم الصحه. صحتكم ان شاء الله. Papier. في هاد la rubrique très importante pour moi parce que les points ديالها نسحقوهم في les autres rubriques. مدام، واش بيك مستريسيا؟ ماشي كنتي تقولي لي حبيت ندير compétition معاكم ومنا ها زعما ها يا سيدي. Mais en face هاي راكي caméra، c'est pas facile. Bon dressage، الله يبارك. وشنو هنا il est un peu chargé. Normalement ديروا ثلاثة كيما درنا، قلنا لكم تبعوا، نسونطريو في الوسط باش نديروا le produit en valeur. هنا راكم عمرتوا شوية طبسي، c'est pas grave، ما تعرفوش، كونوا شوية متساهلين معكم في هذه المرحلة الاولى شويه. قلت البصل تاعكم مقطع كبير في le genre de toast هكذايا، لازم يتقطع صغير باش ما يبانش بزاف. بسم الله. بسم الله. بنينا الماكلة تاع يدك محمد، الله يبارك. شكون اللي دار l'assaisonnement؟ انا درت الملح وفلفل كحل. ملح وفلفل كحل. انا درت الزيت. Tu penses بلي c'est le bon dosage كي يدوق؟ Bon، oui، je pense. دقت parce que ولا ما دقتش؟ Non. ما دقتش؟ Non، راحت لي، pourtant سمعتكم mais نسيت. شتني بلي انا دقت ولا مش؟ Oui، شتك. بصح bravo. Merci beaucoup. جبت le bon équilibre. Merci beaucoup. Bon، le plat en général كان مليح. Mais juste في la découpe تاع البصل ما عرفتش نقطع. لا لا لا، دي منافسه. لا هنا رانا العب. Bien sûr انا طيب. العب وربح. هذا ما كان. كما يقول لك العود اللي تحقرو يعميك. انا ال jeune هذاك المصغر ما حبيتش نحقرو، و la maman الله يبارك باينة بلي ancienne في la cuisine. شحيحه. نعم. انا نعمرو لكم شحيحة ب 80. الله يبارك. D'accord موح، انت كيف كيف؟ هيا ندعو عليك ب 80، يلا. الله يحفظك. الله يبارك. Mais tu fais attention la découpe تاع les légumes pour la prochaine, hein, la prochaine épreuve. Yeah. D'accord. Oui. Il faut faire très attention. Ok. La rapidité, le goût, l'assaisonnement. ما فاتوناش، كان match nul، mais لازم la prochaine fois لازم نحطو كاع واش عندنا. هذه مرحلة تبعنا. صعب شوية. متفاهمين؟ Oui. أعزائي المشاهدين، تلاقاو في المرحلة الثانية، يلا. مرحلة ثانية، مرحلة عودة. راكم رايحين تذوقوا، تشموا، ما تمسوش. D'accord؟ نعطيكم 30 ثانية باش تقضيو المكونات. مور ما تقضيو المكونات تقدروا تشوفوا الطبق، ونعطيكم وقت محدد باش ديروا تحضير هذا الطبق. متفاهمين؟ فاهمين. فريق المصغر فهمتوا؟ نعم. ديروا غطوا عينيكم. نبداو دائما المصاغر الحية. نبداو بموح. On a choisi les boulettes de viande hachée, درنا لهم الكينوا avec petite sauce tomate. C'est un plat très simple, mais on va voir où يلقاو les ingrédients. في la deuxième rubrique c'était dur كي غمضوا لنا عينينا، donc لازم تركز مليح في le goût. موح. نعم. لا ما عليك، كل وليدي حل فمك مليح. لا لا. Pour le plat à la deuxième rubrique, c'est un plat très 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 facile. بزاف ساهل. إن شاء الله برك يجيبوه. من الأول جاني شوية حار، donc j'ai pensé que هذيك la sauce tomate حتكون حارة parce que شميتها من قبل، و y avait viande hachée هذيك فيها des herbes à l'intérieur et tout، donc خممت في الحشيش. كي دقت عرفت باللي bon c'était de la viande hachée، mais وشنو واش معاها؟ Bon sauce tomate certes، mais كانوا فيها des grains داخل مع j'ai raté محمد اللي عرفهم وانا ما خديتش رايهم. كي دقنا هذيك la viande hachée مع la sauce tomate، كنت ندوق هكذايا وعرفت كاين ingrédient تاني كان secret. Après كي كملت la cuillère ديالي فقت بلي كاين فروماج في les boules تاع les viandes hachées. La viande hachée كان محشي فيها le fromage، هذاك هو le secret تاع les chefs اللي داروا. 10 secondes باش تتشاوروا. خلاص تشاور، خلاص خلاص. ديسيدينا في القضيان باللي هو يروح يحكم côté وانا نحكم côté، وقضينا واش كان لازم. كيما يكون ساهل ثاني يقدر يكون واعر، فيه بزاف عفايس pièges، on doit faire très attention. عندكم 30 ثانية مصغر، 30 ثانية تقضيو باطل. شحيحة بلا ما نقول لكم هذا، شوف غير جبد روحك ال Rovigo تشوف هنايا يقضي. راني نقول لك الخطرة اللي فاتت دار les pyramides تاع خضرة وحشيش يعرف فلها، قول عنده عرس. ما بيد le chef كان مركز مع l'équipe adverse، انا و maman كنا نتشاوروا واش نجيبوا les ingrédients. 2 1 يلا يلا اجري واجري، والوقت الوقت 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 الوقت. Vitesse, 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 vitesse. يلا يلا يلا، حط فوق ال plan، حط فوق ال plan travail، معليش حط. Tu peux mettre sur le plan de travail. يلا، 15 secondes جازو، 15 secondes جازو، ما بقاش الوقت ها. 8 secondes، 6 secondes، 3، 2، 1. C'est bon. Stop, stop, stop. حبس حبس، خلاص. كنت حطي. بديتها. حطي حطي حطي، معليش، c'est pas grave. كي راحوا يقضيو remarquيت quand même باللي الولد راهو شوية stressé، ما على بالش ولا راهو خايف منا ولا من les caméras ولا خايف يخسر، والله ما على بالي. كي جبنا كامل واش les ingrédients اللي دقناهم، كنت نشوف بلي هذاك هو كلش واش كان لازم. Malgré le stress اللي كان عند محمد، بصح كان انسجام وتناسق مليح مع ايمن. Ingrédient ما جبتوش، ingrédient ما جبتوش. Voilà، سقمهم مليح. هذوك تاع هذوك. نحي l'essuie-tout هذاك يجيك. شنو؟ Récipient, récipient. هذاك. اشري. Un petit récipient. او راجلك قال لك معليش. Découvrيت بلي le stress هو اللي قادر يخرب لنا كامل الماتش ديالنا. مصغر. روح. نعم. تفضلوا معنا. روحي مدام، روحي. 3، 2، 1. عندكم 15 دقيقة، 15 يكفوكم. Minutes. يكفوكم مدام، يلا. 3، 2، 1، top chrono. 15 minutes، كونوا برك intelligents كيفاش ديروا le plat تاعكم. كيفاش تقسموا الخدمه. واش تقسموا ندير؟ الخدمه. ندير في هذا. حطينا les ingrédients كامل واش نسحقوا. بديت انا نخدم ال viande hachée، هو يقطع لي parce que خفيف عليا في التقطاع هذا، وكنا نتعاونوا. اليوم شحيحة راهم plus concentrés على avant، ان شاء الله يكونوا développاو une bonne méthode باش يفوزوا يعني بهاد l'épreuve. انا خممت في الكينوا، بصح ماما قالت لي جيب الجلجلان، donc راح جبته. في هاد la rubrique j'ai utilisé ma rapidité، donc كنت نكمل قبل ma mère وكنت نقول لها واش ندير. لا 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 خو. زيدي. كاينة. واش تاني؟ ماما قولي لي واش ندير، الزربي. الله يبارك، مازال عندكم الوقت largement. نطيب وهو يعاون فيا، يجري au point وين ما لقاش واش يدير ولا يقول لي maman, qu'est-ce que je dois faire, qu'est-ce que je dois faire, parce que كان سبق وقته، الله يبارك. Moins 10. ديرها لداخل ماما. عندهم moins 5 مقبله و moins 5 دوك. Les boulettes تمسكي شعل راجلاته. جاي فراغ، خلاص فرا. ديري deux boules. فراغ في ال plat وخلاص. Ingrédients, ingrédients، شوف. فروماج ولا؟ جلجلانه وجاي شحال الفرن. زيدي. شوف. زيد. يكفي هكا. OK. شوية برك، شوية برك. طبسي واحد اخر، دير لي هكا genre des boulettes. Les boulettes تاع الفرماج. ما عندي ما ندير. هذا دقيقه. شكون؟ دوك نطم. Si, داخل فيها الفرماج، فيها الفرماج. C'est bon ماما، هنايا راهم نقدموا حلينا. خلطي شويه. 10 minutes. Même pas، واش من 10 minutes؟ بقاو 9 دقائق. 10. 9 minutes. دقائق وشي. الغاز هذاك. احسن انت ما تحسبش les secondes ساعد على ولا بالك. يطيروا. تصوتي direct les minutes. يطيروا. يا يطيروا. اخي فيها les secondes، فيها اجزاء من المئة. كاينه. ما لا حسبهم هادو. Le beurre, t'as fait? C'est bon le beurre? Ok. الملح، je range tout. واش ندير دوك هاتيك؟ واش خص؟ مزية يا عاشور واسمهم المشحاحين. مزية شراو. درايو. اوب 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 اوب. درايو. خلاص خلاص، c'est bon, c'est bon، تكفي. صح، فرماج تحق. بالك les gants سخونين، انت راكي تخدمي راكي بحاجة ترمي سخونه. يدك داخل المقله. Très très dangereux. هذاك البلاستيك يلصق لك في يدك، ديرة بلاستيك تلبسو في يدك وتحطو فوق مقلة سخونه، alors imaginez يدوب ويلصق لك في يدك. درت هكذاك parce que ça gêne مع la pincette، على بالي بلي ça gêne، donc il a fallu تنحي ال gant وتقلب ب la pincette. Bien sûr نجيبو، نجيب. C'est quand tu veux, ma chérie. Allez. باش برا تشري له كاع واش يحب. وحده. ماذا؟ وحده وحده وحده. وحده. اغسلها اغسلها. برا تشري له كاع واش يحب. Passe, passe, passe. Faut la laver, hein. وهنايا حبه دوري دوري برك. شحيت عليه. شحيتي عليه. ها. اه bien sûr, c'est cher. It's too much. في هذا ال moment تفكرت بلي les boulettes كانوا حارين، même la sauce كانت حاره، donc قعدت ن insister على ماما باش نجيبو الحار. En vérité كنت م stressée parce que حبيت au moins يقعدنا شويه وقت لل dressage، donc كنت غير نزرب في ماما. هاكي دوقي هادو ما راح ندريسيهم ماشي هادو هاك. ناقصه شويه ملح. مازال ملح نديروه من الفوق كي نكمل. شويه شويه. طياب لازم ندوقو chaque moment. كانت شويه ناقصه ملح، رحت زدتها من الفوق فوق ال viande hachée اللي كان يتقلى. دقيقه و20 ثانيه. شحال؟ اي والله ديرهم هكاك نوس ولا je sais pas quoi. زيدي ديري هكا رفدي l'assiette وديري OK. مازال 50 secondes، مازال 50 ثانيه. En tous les cas اللي درتوه درتوه، اللي ما درتوهش c'est trop tard عليكم. ها يعني ها انا ان شاء الله ان شاء الله ما نكونوش بعد. ان شاء الله. ان شاء الله. 20 secondes. واش نديرو واش نديرو واش نديرو؟ C'est bon. نحلو نديرو. حط الطبسي تاعك في الفوق في الوسط، عاد هذيك حط الطبسي تاعك تما. 5 4 3 2 1. C'est bon madame، داين خلاص. Boulettes de viande hachée محشيين بالفرماج، محشيين بالفرماج، طايبين في la sauce tomate، فيهم الكينوا. شوفوا la couleur تاع la sauce تاعنا وشوفوا la couleur تاع la sauce تاعكم. Finalement j'avais raison، ماشي الجلجلان، quinoa. L'ingrédient اللي راح لي. وين راح لك؟ Parce que من قبيله هضرتي عليه قلتي لي خصني الكينوا، ومن بعد راح رماك على راسك محمد، راح جاب الجنجلان راح تبعته. لا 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 ماشي كي شفنا l'équipe، لا لا ça va pas. كي شفنا كينوا والجلجلان برك الجلجلان فيها la mèche. خممت في الكينوا كي شفت le plat، ومن بعد تيك قالت لي جيب الجلجلان. يا رحت انت وديتهم معاك. Oui oui ضاقت لي vraiment parce que على بالي بليك الكينوا يجي مدور والجلجلان يجي شغل une goutte. J'ai vu هذوك les grains جاوني بلوطا. Et pourtant الاخت مقبله قلت لي الكينوا ما ي concentrer ما والو، يغلط واحد يرمي روحه للنار ولا يغرق يزيد الاخر يروح يشبك موراه. دقت مقبله الفرماج. مدام دقتي الفرماج. وين راه الفرماج؟ درناه الفرماج. بصح درتيه داخل la farce. Oui داخل la farce. بصح حنا ما درناش في la farce. نعطيناه لك morceau. دقتو morceau. هذاك فروماج لي فروماج هذاك. Oui, c'est du fromage. الفروماج كنت انا جبت une boîte ومحمد il a ramené aussi une barre. صافي كان عندي ما j'avais pas un manque ولا، mais malheureusement ما عرفتش كيفاش نديرو، خلطته مع la viande hachée au lieu de farcir la boulette هذيك de la farcir بال fromage. المصاغر ما فاهمين فيها والو كاع. بسم الله. La sauce قبل حلها تشوف. ايه نسيو هادي بالك هي طيبه. هذيك هادي نص طياب. هادي طيبه معليش. هباك viande hachée ماشي طايبه. نعمل مدام. نعيطوا للسامي كاري لهي قبل ما نقولتي نعيطوا للسامي. Et pourtant عندكم بزاف الوقت. En fait, c'était un peu de ma faute كي اللحم هذاك ما جاش طايب، parce que ماما دارت d'abord des boulettes طابو، mais قلت لها جاو معفجين. راني شايك باللي même نتوما ماش طايبه viande hachée. ان شاء الله طايبه. ان شاء الله. انا قليتها مع الاول باش تطيب لي هاد l'astuce اللي قدرت نديرها. وزيد بزياده درتها كبيره. لا يعني la quantité يعني. وهو كذلك. وهذه وكذلك. كانت la faute تاعي هنايا parce que كانت وحده ما فيهاش la boule، ما درناهاش خشينه بزاف وكانت طابت وهي اللي ما حطيناهاش في le plan de travail تاعنا. لو كان ماشي les boulettes capables يطيب، mais كي les boulettes درتهم كبار هنا la faute ديالي انايا. هذه دوكا normalement كيما راهي هكا نديروها تكراتينا، نكسروا لها البيض نحطوها نديروها عجه شغل عجه. ها شويه la sauce برك ندوقو. Exactement, même انا ندوق غير la sauce. ديكوفراو باللي الفرماج صح لازم يندار في وسط la boulette de viande hachée. La seule chose positive اللي نقدروا نحيوها من هاد ال plat, c'est que قليتوهم شوية ولبستو ليكم. واش نقول تشري؟ انا ما نشريش والله، ما نجم نشري. ما شراش علينا الشاف. Non, ما حبطليش ال moral parce que علاش؟ Parce que كنا كيف كيف، même l'adversaire ما شراش عليه، ça fait j'avais quand même de l'espoir et puis ما حبيتش نبين بزاف le stress باش pour ne pas stresser محمد. زاد الشاف ما زاد شرا علينا ال plat، ما راني نشوف باللي ما فيهاش هاد l'épisode واقيلا. Viande hachée خضراء، والله ما نريسكي. ماشي كامل، كاينه اللي طيبه. ما نقدر نزيد حتى كلمه، donc اللي يقدر ياكل ياكل، تحبوا تاكلوا نتوما كلوا، تفضلوا. كيما شراش علينا ال plat قلت معليش، لازم نخلفو في d'autres rubriques. كيما شراه الشاف لتما تبريزيت و l'espoir كامل راح لتما. صحيحه، عندكم 75 مور ما قضيتو هذا واش شريتو؟ Sûr شريتو عفسه وحده. كنتو مشحاحين ما نشريوش عاش. En tout cas, même لو كان شفت كاش عفسه ناقصه والله ما نحيها مش شحيحه. خلاص هاد المرحلة بال score اللي 75 ليكم شحيحه، 65 ليكم المصاغر، اما عليكم غير تراترابيو في المرحلة النهائيه. À tout à l'heure. المرحلة الفاصله، شاف ما شافش. هنايا راني نشوف باللي موح. نعم. انت اللي رايح تذوق وتقضي. Oui. توجد les ingrédients لماماك. نعم. وهي تجي لنا الوصفه، d'accord؟ نعم. مرحلة فاصلة جدا. تشوفوها هكذا سهله، بصح كاع في اللسان. في اللسان. هيا ما نطولوش عليهم. اروح محر، اروح اخويا احمد، اروح. بسم الله، ذوقوا، بصح يذوقوا واحد برك. اه bien sûr. الصين وال dessert. La troisième rubrique هي السهلة فيهم كاع، c'est un jus. بصح كيما قلت لكم، كل ما تكون recette سهله، كل ما يكون l'ingrédient واعر، كل ما يكون التنقيط اصعب. بسم الله. ماذا؟ ماشي jus. اه ايه، دوق واش حبيت. درت la première fois, mais j'ai dit c'est pas suffisant parce que كان على بالي بلي كاين des goûts cachés. بعد كي درت la deuxième fois اللي عرفت les ingrédients، كاين ال banane ومن بعد تيك لانجاس والتفاح. كما العادة دوك نلونسيو لكم ال chrono، 30 ثانيه، لازم تجيبوا كاع les ingrédients اللي يولموا لكم باش ديروا هاد الوصفه، d'accord؟ حطوهم هنا، وكي تعاودوا تولوا لبلايصكم تعيطوا في التليفون تفهموا شنو هي الوصفه، بصح لازم تكونوا rapides و efficaces، d'accord؟ كاين واحد المكون راك تعرف. Oui, la troisième partie درنا لهم un jus, toujours avec un ingrédient secret, on va voir. يدي سومه مليح. يدي. يدي سومه مليح. انتم بعدا راني ما شيتش عليكم شحال من حصه. هاد الخطرة تشري. لا على ربي. واجد؟ واجد. 3 2 1 top. خليك راح. Concentré برك، concentré برك. حاولوا شوية راكم تقضيو بعقل. راه عندهم الوقت، عندهم الوقت زعما. شغل كاع ما راكوش مقلقين. 5 4 3 السكر. السكر خلاص، قال السكر، قال السكر، قال السكر، نعطيو له شوية سكر. ماشي كاع مقلقين، ماشي كاع، زيد له شوية. بزاف. حط كاع ال dosage تاعك هنا خويا. زيادة سيدي يا صاحبي. Les deux داروا ال marché المصاغر شوية شويه. Le marché تاع شحيحة vraiment مليح، à part في ingrédient واحد ما قاسوهاش. الوصفة هذه فيها 10 دقائق، normalement يكفوكم 10 دقائق. زيادة فيهم ولا ما يكفيهم؟ بصح changement هذاك داخل في هاد les 10 minutes، d'accord؟ كي نقولوا لكم ال top تروحوا للهيه وهما يجوا لهنا. D'accord. الحاجة الاولى tu appelles. Oui, bien sûr. Voilà، direct دا direct دا. ها المشحاحين صرفوا. لما تصرفوش. دراهم مش حاكلهم مرتاح. Exactement، راك على بالك يا مان. راني قضيت لك كلش، الباقي راهو عليك دوكا. 3 2 1 يلا. هاد الخطرة تبادلنا، ماشي كيما l'épisode اللي فات، عطيت لها la chance وعلى بالي باللي تشرفني. في la troisième partie كي خرجت لقيت القضيان فوق le plan de travail، et ben عرفت باللي c'était un cocktail de fruits. خيري الكاس طويل، ديكي وراك بالسكر ما ديريش سكر بزاف، ديري ربع حبه طوماطيش pour la couleur برك. محمد ما تعيطش انت لماماك. راني ندير في خدمتي وانا في la cabine، بديت نشوف ماما في l'écran، يخو شحال كانت ثقيلة. مدام التليفون وليتك وعيط لك. J'ai le droit de répondre. Bien sûr, vas-y. Oui. الزربي ما تصفيش ال jus، خليها هكا dégrade. ومن بعد هذيك عيطت لها la première fois، قلت لها ماما ما تصفيش ال jus، شغل ما يجيش ال jus هكاك. والله العظيم غير عجبوني، كاش كاع stress. اللي شاف الدعوة ça va pas يعيط في التليفون. مانيش حاب نخسر دراهم. حطي برك تما، حطي برك تما، معليش حطي. انا كي شفت les cuillères à dessert je me suis dit كاين le jus mais كاينه معاه حاجة نفتوها ب la cuillère، alors j'ai pensé في الرمان. Deuxième appel انا شفتها دارت غلطه، حطت الرمان direct في الكاس. قلت لها ماما خلطي كلش. بعد تيك قالت لل chef c'est pas important، انا درت هكا. J'ai mixé le tout, mais Mohamed il m'a appelé, il m'a dit maman il y a des grains. انا قلت له الرمان peut-être حطوا الشيف هكذاك، وعلاش ما ميكسيتوش؟ Parce que en plus j'ai vu واش حطونا une paille وحطونا des cuillères à dessert. ما خلطي كلش في blender اصلا نعيط ولا لا؟ Deux parapluies، واحد ليا واحد للشاعر. Oui كاينه لا جاية la tempête يا سي محمد، لازمنا زوج بارابليات، واحد ليك واحد ليا. صغر او يرن التليفون مدام. Non, non, je réponds pas. ما حبش تريبوندي. Je réponds pas, c'est ça et c'est ce que j'ai compris. راح نقول لك محمد ما كان لا تخسر les unités. كنت خايفة من score، كنت خايفة ينقص لنا بزاف. Déjà كان حابط، ولو كان ريبونديت له يزيد يحبط اكثر واكثر. La maman تاع محمد ما راهي juste، ما خلات محمد يوريونتيها. علاش يا مدام علاه؟ ريبوندي عليه. سبحان الله، انا اللي دقتو وانا اللي شفتو، هكاك ما خداتليش رايي. دقيقة ونص. Les parapluies ما تنسايهمش. هنا كان لازم تريبوندي لي parce que ال dressage كان plus important. هادوك les parapluies ما حبيتش نديرهم parce que بانت لي نديرهم في زعما salade de fruits ولا، mais كي عيط لي كنت لازم نريبوندي باش نشوفوا واش عفسه اللي راهي ناقصه. عجبكش؟ راكي تشوفي فيه شغل هذيك تاع ما عجبنيش. ما عجبتكش هاد la tranche؟ ما عجبنيش، وهذاك قال لك هي كاين شوية ماشي مرحي كلش. ليه؟ 30 secondes. محمد قال لي ماشي مرحي كلش mais ريبوندي هما لمحمد. Non نحيلو على خاطر. Non. Ça sert à rien. Ça sert à rien. Ça sert à rien. ما فرحي ريبوندي. Non. يمات محمد ما تاخذش الراي، ما تاخذش الراي. والله. Mais le problème في كاع هاد العفايس c'est que elle m'a pas fait confiance. Voilà. ومن بعد تيك خلاص انا فقدت الامل. تحبوا الصح؟ والله غير كنت حاب نديكروشي في بلاصتها. قولوا يا محمد علاش ما حبش ترفد عليك علاه؟ J'imagine que محمد داخل la box راهو ياكل في روحه. نقول له pardon mon chéri, je t'ai pas fait confiance. سامحني، voilà. هنايا بديت نحس روحي بلي كاني خاسر parce que c'est bon، طفرت، خلاص الوقت. قول له déjà بقاو لي 15 secondes. ايه لا غالب، قالت لك c'est pas important. Pourtant, c'est un truc super important. Eh ben لا غالب. هذه صح. مدام، خلاص الوقت. Les deux dames يجيو لعندنا، خلاص هادو شافوا وداقوا، ياك هما شافوا وداقوا. هي كاين الرمان. دوقي madame. Attention، اسمح لي الساعة. La banane. زيدي. هي اللي غلبت. La banane هي اللي غلبت. كاين. تفضل دوقي اختي اللي حبيتي دوقي. كاين لانجاس تفاح، ال banane. ايه. هاد le rouge مادام حط لي طوماطيش avec طوماطيش. Sûr. مادام حطو ماشي sûr. عندك ثقة في راجلك. كي دقت ال jus تاع les chefs لقيتهم بلي يتشبه له، parce que هذاك l'ingrédient اللي درت لنا الطوماطيش كيت بلي كان طوماطيش لتما، mais ال banane التفاح لانجاس كان كاين في ال jus ديالي. La couleur راني نشوف ما يهش. كي عندكم كي عندنا كي ليه. Différentes couleurs. انا دايرين قوس قزح هنايا على بالكم، l'arc-en-ciel. Parce que حطيت لها كلش لهنايا، عيطت لها، خسرت un appel، قلت لها خلطي كلش، c'est pas important. Moi, j'ai pensé à ça. Elle J'ai vu pense la à tout, paille hein. et j'ai vu les cuillères. صافي. Les خلاص cuillères. حنا les cuillères نحطوهم نستعملوهم كلش. Non, je me suis dit peut-être فيها، قال لي des grains، قلت لي des grains. Alors ما فهمتش de quoi tu parlais. كي شفت les cuillères à dessert، je me suis dit كاين le jus mais كاينه معاه حاجه نرفدوها ب la cuillère. Alors j'ai pensé في الرمان. واش رايكم انتوما، طوماطيش هذاك هو l'ingrédient اللي طوماطيش c'est un fruit normalement chef، الله اعلم. Oui، يقدر يكون. قشور تاع طوماطيش، القشور تاع تفاح، نعيط لك، القشور تاع اللانجاس، هذوما كاع ما يقرمشوا على بالك. كان عندك بنانه. علاش كان عندك الوقت. دوخ دوخ. Par contre جحيحه les ingrédients ماهمش سوسوا كامل، بصح راهم بزاف قراب. او تما بالمغرفه عاشور، انا نجي ندوق بالمغرفه. لا ما ديكوريتيش. افيرتاتني à l'avance انا المدام، قالت لي لازم تجيب بالمغرف، هاني وجدتها جبتها معايا. بسم الله. Beau décor الله يبارك. على ما درتيش السكر. نص حبه تفاح معلقه. Non non non. لو كان لا هو خديتي الراي محمد، كان خديتي له غير الراي. لو كان تروحوا بعيد خدي له، كان خديتي له غير الراي. كاش ما لحقتيش رمان، لا ما حبيتيش تريبوندي عليه. يعيط السيد يعيط. ريبونديت شحال deux fois. ريبونديتي كاع les fois. خسر deux appels باش يقول لك c'est très important. قالت لي c'est pas important. انت الحاجة اللي رجعتيها له، حاجة la plus importante رجعتيها. هيا خلاص سعيد. لازم تسمعي له. محمد c'est un grand chef. C'est un grand futur chef. Futur chef. عنده le goût. خلينا هو يقول لنا، هو يقول. هذه هي par rapport واش درتو. C'est pas la même chose. Différent, mais تقوليش c'est pas bon. C'est bon. C'est bon. Oui. لا c'est bon. يتشرب. Mais سمعتي واش قال لك؟ La même chose. سمعتي واش قال لك؟ Oui. C'est pas du tout la même chose. Exactement، حنا نتبعوه واش. Bravo bravo bravo. Merci. هذه شحال عنده عليها؟ انا نعطي له من عندي 5 5 chef coins. ميرسي. علاه؟ علاه؟ عرفت goûter. عرفت goûter وراك tu es juste. Merci. Voilà, malgré que c'est sa maman. Malgré que c'est sa maman. Oui, c'est vrai. عاشور ندير له 5 عليه. واو. ندير له 5 عليه. انا راك ديت 5. نزيد له 5 من عندي كاع. 5 chef coins. الله يحفظك. ما ديتش la confiance تاع maman، mais ديت la confiance تاع les chefs، عليها عطاني 5 points. على بالك. ما تزعفوش انتوما المشحاحين. حنا مشحاحين. شحيحة. انا مخبيين. L'ingrédient اللي درتوه الطوماطيش ماشي هو. ماشي هو. Malheureusement. ما درناش la tomate، درنا betterave. Betterave. جاتني في راسي بصح كاع ديروا. ما كانت بعيدة. Oui. البنان والتفاح غلب ال betterave. Bon, la tomate بنينه في ال jus، نقدروا carrément نشربوا un jus tomate، mais في la recette تاعنا رميناهم على راسهم، درنا la betterave à la place. C'était pas vraiment la tomate, mais c'était la betterave. جا ال goût تاع la banane، واسمه لانجاس والتفاح. ايه. واش ثاني؟ لانجاس. ايه. تفاح. تفاح. Voilà. زيد betterave. Betterave. زيد le lait d'amande. Lait d'amande. انتوما استعملتوا le lait d'amande. Oui. انتوما ما استعملتوش carrément كاع. وفيه مغرفه تاع le sucre de coco. هذا هو اللعب، انا لازم ندير لكم حاجه باش ما تجيبوهاش، بصح هادو قريب جابوا تقريبا، ما كانوش بعد. ومن بعد قاعده نستنى في le prix، كانت عندي ثقه بلي راح يشريه علينا ماشي zéro، mais شحال؟ مصاغر شحال من ingrédient خصكم؟ بزاف بزاف. الشكل تاعكم وتاعنا ماشي كيف كيف وتاعهم. حنا كي ما نلقاوش حاجه هنايا كي الطبق كي ما نلقاوش نديروه تحت 50، نشريو تحت 50. نتوما نشريو عليكم ب 40. 40 هو مليح. Bon. 40, c'est un très très bon prix. شحيحه. نعم شيخ. قضيت مليح، قضيت مليح هاد الخطره، صح قضيت مليح. هربت لك ب deux ingrédients برك، هو قضى مليح، انت ما خدمتيش مليح، ما صفيتيش، عطيتي les jus مع بالقشور. كون قشرتي la tomate au moins. قشرت. ولا سيدي معليش ترحي وتصفي، جوزي في الصفايه، كان عندك الوقت جوزي في الصفايه تعطيني jus propre. شيو عليكم 70. مزية شيت هاد الخطر عليكم parce que نشفتوني، jamais شيت عليكم. Ça fait plaisir. انا ربحنا هاد l'épisode وبشرف ثاني، ماشي كيما اللي فاتت. Enfin شرينا على شحيحه، enfin داروا لنا حاجه وشرينا عليهم، برافو. En bas, c'était une bonne note, الحمد لله. النتيجه النهائيه 135 100. لا غالب. Malheureusement. En tous les cas, c'était un grand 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 plaisir. Merci. كي خدمنا معاك محمد، mais vraiment والله راه عندك الكو، يعني الله يبارك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. Merci beaucoup. وزيد حاجه مازال ان شاء الله نزيدو نعرضوه ان شاء الله émission واحده اخرى. نعرضوك ان شاء الله. تجي طيب معنا، ما نديرولكش مسابقه ان شاء الله. ان شاء الله يوم ولا تجي طيب توري القدرات تولي لنا ان شاء الله. على بالنا بلي عندك قدرات، من الله غالب هنايا مسابقه لازم نكونوا منصفين، والله غالب داوها لكم. معليش normal. C'était une très bonne expérience. Ça m'a fait plaisir, surtout que Dr Mohamed, il a eu cette chance. Et merci pour toute l'équipe et pour les chefs aussi. Donc أنا, pour moi, je suis gagnant. Mais malheureusement, خسرنا. صحيحة. كملوا تروحوا. نروح. وين تروحي؟ C'est bon. اش كي؟ لمتهم خلاص هادو ما سمعتش. La pression, la pression. ها؟ La pression. Oh là là. عندها بزاف les sentiments. هيا. حماتني بزاف هاك تشوف يا خو. هيا لهاد الشيء كاع. 50,000 200,000. كاين ظروف اللي ما يخلوناش. معليش خلاص نتفاهموا. خلاص نحترموا رايكم. يعطيكم الصحة، تشرفنا بكم. يعطيكم الصحة نتوما، واسمحوا لنا إذا كاش ما ingrédient نسيناه. Des fois 50,000 دينار جزائري يولوا 10 ملايين سنتيم، 100,000 دينار جزائري. كانت expérience هايله، كنت مع le futur mari ديالي، كيفاش la pression في الكوزينه، كيفاش نتعاملوا مع المصاغر تانيت، مع l'équipe كامل، مع les chefs bien sûr هما الاولين اللي كانوا يديروا لنا pression même temps، كانوا يديروا لنا ال courage. نقولوا سميرة تي في يعطيك الصحه اللي استضفتينا في هاد l'émission، وان شاء الله تكون expérience مليحه، وخساره ما نقدروش نكملوا ظروف. رايحين يتزوجوا. لا رايحين يتزوجوا ان شاء الله، كل شيء مبروك الله يسلمك بالبركه ويزين السعد. ندير لكم هذا الكوكتيل ان شاء الله. لازم نجيبوا هذا ان شاء الله. مشاهدينا الكرام نتلاقاو في حصه اخرى ان شاء الله. هيا بقاو على خير.